Salam alaikum. À la suite de nombreuses demandes les clients, enfin non, je ne dirais pas les clients, je dirais ce qu'on appelle les abonnés à ma page Facebook ou la chaîne YouTube. بزاف الناس اللي شكاو لي وجبدوا لي المشاكل اللي صراو على لي فو ديكري. بون واش راح نقول لكم هذا الناس؟ احنا عندنا واحد تحكم اون فلاغرون ديلي باع ان فو ديكري ب 25 مليون، هاي تصويرته سما روحو شاوي مارسي، هو ما عنده حتى علاقه مع مارسي، ما يعرف يكتب بالفرنسي، ما يعرف يقدر يتكلم في التليفون بالفرنسويه، ما على بالو واش سي كوان سي ان اف، ما على بالو واش يندكري. هذا التخصيص تاعو يبيع لي فو ديكري للناس. واليوم مالغري عطينا له ان افيرتيسمون، قلنا له انت vous n'avez rien à voir avec ce métier، خطيك، مازال يكذب على الناس ومدارين جروب. الحاجه اللي حيرتني فيه جروب بوبليك 9400 دواب اللي يتبعوا فيه، اللي يتبع فيها وكيفو. واش راح نقول لكم؟ كيفاش ما عندكمش انتم مستوى كي تهضروا معاه في التليفون ولا تتصلوا به هاكم تفيقوا به؟ انا انسان جاهل، ما كالكان كي ني كوني ابسوليومون غيان. الشيء اللي رايحين تخسروه مع العبد هذا، على ما ديروش اون كونسلطاسيون جوريديك افيك ان افوكا فرونسي تقام لكم 150 اورو الحكايه 3 ملايين وانت عندك لا غارونتي 100%. انسان مسجل ندير لكم نيميرو التليفون تاع فرنسا فايبر، كي تشوفوا النيميرو بلس 33 سا نفو با دير بلي السيده في فرنسا. او اي واحد يقدر يشري بيس تاع فرنسا ويكتيفيها ويحطها في الفايبر ولا الواتساب تاعو، كي تكلموا انت تقول او في فرنسا. هيا شش السيد هذا لكن فيه النيف، عيط له في التليفون، ما تعيطلوش في الفايبر. لكن حكمته في التليفون بالرقم هذا راني كذاب. اللي عنده نيميرو التليفون تاع فرنسا نورمالمون سي سا. ان تو لي كا هذا الانسان هذا ما نعرفش الاسم تاعو، بس انا نعرفه سي ان جون ما عنده حتى مستوى تاع القرايه، دخلها بالكتبيات. الى دو لا ريجيون دو خنشله بكري. كشفنا اخرين من تيزي وزو من بجايه، بصح اليوم بالاخص هذا الانسان هذا. وانا شخصيا اتصلت بيا واحد المراه قالت لي راني شريت ديكري ب 25 مليون من عند العبد هذا. كي كشفناه وظهر باللي الديكري هذا فو، ولا رجع لها 20 مليون وقال لها صبري لي في 5 ملايين. هذه هي المعيشه تاعو. وكي تشوفوا تصويرته بعد وتشوفوا وجهه هكاك ايش كومبرون با، وباين باللي دماغه غيان. بعد ما جاوني معلومات عند الانسان هذا، الانسان هذا سي ان كلوشار اللي يدور في مارسي، هو الاصل تاعو خنشله، هاو يطلع ويهبط بين فرنسا والجزائر، يسكروا كيف الناس، يقول لهم نجيب لكم ديكري ندير لكم هذا الانسان هذا كي تحبوا تجربوه جيبوا له انسان مفرنس. يا اخي يقول كان كونسيي جوريديك ونعرف وكلش، غير يهضر معك جمله قد بالفرنسويه نعطي لكم الحق. هو ما يعرفش يهضر فرنسي، خلاص يعرف زوج كلمات تاع الدارجه هذيك تاع هضره مارسي. الكتيبه تقول له يكتب لي بريه وتقعد معاه غير باش يكتب لك بريه، ما يعرفش، او ما عندوش نيفو سيزيام. وانتوما يعني القطريه لهنا في الجزائر نشوف فيهم اللي راهم يتصلوا به سي دي جون اللي عندهم نيفو يونيفرسيتير. كيفاش يجي واحد ما السيزيام تاعو والله ما يسعاها وتبقاو تتبعوا فيه على اساس الرجل يطلع ويهبط على مارسي؟ هذين كل عام كاين حوالي 200 الف جزائريين اللي طالعين هابطين على فرنسا وعندهم لي بيس تاع فرنسا ويتعاملوا مع يتعاملوا مع اصحاب الجزائر وكلش. راني نقول لكم اتونسيون، هذا العبد هذا ما يقدر يدير لكم والو. سي ان مسيو كي ايت لا فو دان موفي كو، يروح يترافيكي لك ورقه، يبدل الاسم ويقول كاني جبت لك الديكري. اخر كلمه واش راح نقول لكم؟ ان ديكري دو ناتوراليزاسيون ما يتمدش من اليد اليد. لو كان غدوه دير ان افوكا وتخلصوا وتقول له روح جيب لي الديكري،
Eh ben, la sous-direction de l'accès à la nationalité française, ما يمدوهولوش, c'est interdit, même دير له وكالة ما يمدلكش لو ديكري. لو ديكري لازم مولاه يدير الطلب، كي يجيه الديكري يجي على يد القنصلية. القنصلية هي اللي تعطي لك الديكري. هاد الجماعة هادو اللي راهم ادروات غوش يقول لك عندنا ديكريات عندنا ديكريات، راهم يكذبوا عليكم. سي دي مونسونج. ما عنديش يعني الوقت دركا باش ندير لكم كل نهار دي فيديو ونفهمكم كل نهار. عندي الايميل تاعي، تقدروا تتصلوا بيا بار ايميل schengen.consultation@gmail.com، نجاوبكم. اللي يحب يستفسر يستفسر، اللي يحب يدير اون كونسلطاسيون جوريديك سي فاسيل. حاجه اخرى، ثبتوا رواحكم. اي انسان ديماري معاه يجبد لك الصوارد وهو ما خدم لك والو، سي با لا بين. هذا واش راح نقول لكم. كي يعود ان افوكا اسيرمونتي عايش في فرنسا مسجل او بارو دو باري وكلش، ولا في ليون ولا في اي بلاصه، سي نورمال. انسان متحلف، دونك اوتوماتيكمون لازم تخلصوا على لافونس. بصح واحد ما عنده حتى علاقات، على بالكم باللي الخدمه تاع ايكريفان بوبليك واش يطلبوا فيها في الجزائر؟ يطلبوا تصويره دوموند مانuscrite بلوس سيرتيفيكات سكولاريتي. ما يحوسوش على المستوى ليسونسيال، تجيب له سيرتيفيكات سكولاريتي تروح تحل تاع شي حل بيرو، تحل بيرو تاع ايكريفان بوبليك وتولي تخدم، تولي تكذب على الناس تقول لهم انا راني افوكا وانا هكا، وانت كلمه زوج كلمات فرنساويه ما تقدرش تحطهم يعني في الوورد، ما تعرفش تكتب. انفان بغيف، دركا ما نكملش عليكم، نقول لكم ردوا بالكم والسلام عليكم.